قلبي يا بهيج، يا بهيج راح البيت، راح كل شي يا بهيج. حبيبتي أنا كثير بدي أتشكرك من قلبي. بدك تتشكرني؟ طبعا بدي أتشكرك. ليش تقبرني؟ حبيبتي لأنه زمان يوم راحت قوتي وقفتي معي، ويوم كورنت وقفتي معي، ويوم قلعوني من شغلي كمان وقفتي معي. هلا يوم صار الزلزال كمان بعدك معي وواقفة معي. حبيبتي ايه بهيج، كتر لي من هذا الحكي، بيرفع لي معنوياتي شوي بعد كل هالمصايب اللي صابتنا. كتر لي من هذا الحكي. ايه شو كمان؟ حبيبتي انا حاسس انك انت. شو حاسس؟ قلي قلي، عبر عبر. انت وحده لزقه، يعني من يوم تجوزتك ما شفت يوم حلو بحياتي، انت كلك نحس. قومي.